السلام عليكم، ازيكم يا احلى ناس؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم ارحم صالح الجعفراوي يا رب العالمين، وارحم كل شهداء المسلمين، واللهم ارحم ابويا يا رب العالمين. بصوا بقى، النهارده الروتين بتاعنا رايق شويه كده. يعني ايه؟ انا مفهوش شغل مهلك يعني. بدأت كده اليوم بكوبايه اللي هي كبسوله من كبسولات القهوه دي. حابه اوريكم شكلها، انا بحب قوي قوي شكلها، يمكن اكتر ما بشربها يعني. بحب شكل اختلاط القهوه كده وهي بتنزل. حتى شوفوا، عماله اصور لكم بعد ما خلصت بقى تلاقوا اللون بيتغير. بصوا بصوا اللون بيتغير ازاي. بجد حلوه قوي الكبسولات دي. اسمها ايلي باين او حاجه زي كده، بس طعمها حلو قوي. شربت القهوه طبعا، وغلط اصلا الواحد يشرب القهوه على الريق. واكلت. عملت لي فطار، عملت بيضتين كده وحته جبنه تلاجة وشويه جرجير وعليهم بقى زعتر وبتاع. النهارده اليوم هادي. بعد كده قعدت مع بنتي بقى كده، يعني انا ما بداتش اليوم غير من قرب الغدا بقى. انا كنت قاعده اليوم من اوله مرتاحه يعني الحمد لله. فبنتي كانت عندها اجازه من الجامعه. عملنا بقى كوبايتين نسكافيه كده حلوين ومع شوكولاته كده، وقعدنا. يعني انا ما باكلش الشوكولاته اساسا غير كل فين وفين، بالمشاركه كده معايا انا وهي. يعني مثلا الشوكولاته دي احنا قسمنا، كل واحده اخدت منهم مكعبين 2 وشيلنا الباقي. عشان يا جماعه الدايت بقى يا جماعه، ونحاول نلتزم شويه بقى ونحافظ بلاش عك. ف نحاول نصلح شويه من الغلط اللي احنا بنعمله. المهم كده، كنت العلبة دي لما كنت مسافرة ورجعت لقيت فيها سوس كده في شوية رز اللي كانوا باقيين. فللأسف حطيتهم للطيور. وغسلت العلبة كويس جدا وسبتها تتهوى كويس جدا جدا علشان احط فيها رز. ده رز بسمتي. كنت جايبة 2 كيلو كده وشايلاهم لحد لما اغسل العلبه وانضفها. انا قايله لكم ان انا منضفه الشقه تنظيفات عميقه وكل حاجه، بس في حاجات كده اساسيات يا جماعه ما كنتش عملتها. يعني مثلا علبه التخزين. كنت شايله حاجات كتير في التلاجة من البقوليات والحاجه اللي كانت عندي يعني. فلما بتتاح لي الفرصه ان انا اغسل حاجه اول باول كده، ما بسيبش حاجه يعني. كل ما افتكر حاجه اعملها، كل ما افتكر حاجه اعملها، لحد ما توصل الشقة انها تبقى تمام يعني. والشغل ما بيخلصش، شغل البيت ما بيخلصش. المهم انا كان نفسي جدا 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 في السمك اللي هو البلطي المقلي، معمول في الصلصة. اظن انتوا عارفين صينية السمك البلطي اللي في الصلصة دي، كان نفسي فيها جدا جدا. فانا كنت جايبة سمك ومنضفاه ومتبلاه وحطاه في الفريزر عادي. فطلعت ولادي طبعا ما بيحبوش الحاجه اللي بصلصه دي، فطلعت السمك قليته لهم. اكلت يا جماعه سمك مقلي يوميها، بس صفيته كويس جدا من الزيت والله. ولما حطيته في الصلصه برضو كنت عامله يعني بمسحه زيت كده، مسحه زيت زيتون او سمنه بلدي. يعني مش مكتره الزيت في الاكل. المهم قعدت اقلي السمك كده وعملت لي بس شويه الصلصه دول. والله بناتي بقى لما دقوا معايا الصلصه دي وقالوا لي لا، المره الجايه يا ماما اعملي لنا معاكي السمك في صينيه كده، طعمه لذيذ وطري وجوسي كده يعني ان شاء الله. حطيت ملح بقى وحطيت كمون وكزبره وشويه فلفل اسمر كده وسنه خل صغيره بس كده. وطبعا عاملاها بالتومه، عامله الصلصه بالتومه كده، ريحتها تجنن تجنن وكنت مبسوطه بيها قوي. وبعد كده بحط السمكية بقى في الصلصة كده واقلبها تاني على الوش تاني. انا ما دخلتهاش الفرن، المفروض تدخل الفرن بس عشان انا مكسله بقى اولع الفرن ويحرر لي المطبخ، لا. ف عملتهم 4 سمكات على قدنا احنا الاربعه، ورحت بقى عملت لهم السلطه. انا بقى المطبخ بتاعي مثلا يعني بطلع بقول لكم العلب بتاعه البقوليات. يعني حط علبه فيها العدس، علبه فيها الحمص، علبه فيها اكياس، مثلا كيس لوبيا، كيس بواقي فاصوليا، كيس قمح زي ما بقول لكم. الحاجات دي كنت شايلاها في التلاجة بعلبها كده. اللي باقي عندي كنت شايلاه في التلاجة قبل ما اسافر. وماما كانت بتتابع لي بقى التلاجة يعني عشان الكهرباء وكارت الكهرباء وكده. فلما رجعت بقى، هي الحاجة اصلا انا شايلاها نظيفة في التلاجة، فطلعت نضفت بس مسحت ضلفة المطبخ كده ورصيتهم زي ما كانوا.
لكن دلوقتي بقى ايه، اطلع علبتين بعلبتين، كل ما اجي استخدم حاجه اطلع حاجه منهم اغسلها واجففها كويس وارجع اعبيها يعني. ف كانت علبه الرز دي الوحيده اللي كان فيها سوس للاسف، معرفش ليه. برضو تخزين الحاجه عند البياعين يا جماعه ما بتبقاش قد كده، فعشان كده احنا بنشتري الحاجة ممكن يكون فيها اصلا، تكون هي اصلا شبه بايظة. طب والله انا اشتريت حمص من اللي هو اللي مقسوم نصين ده بتاع السبانخ وبتاع الكوسة، اشتريته والله العظيم. يعني انا شارية قد ايه، مش والله مش فاكرة، ربع كيلو بس، ربع كيلو بس. وجيت البيت والله العظيم زعلانة جدا جدا، الله يسامحه بقى صاحب المحل، لقيته فيه سوس. اتضايقت جدا جدا، يعني حرام حرام، انا واخده حاجات منك كتير، يعني الرز ده كنت واخداه منه والحمص ده واخده منه. طب ليه كده؟ مش حرام عليك؟ مش حرام عليك تبيع لي حاجه وانا هعطيك فلوس؟ هي مش ناقشتكش في حاجه، فليه تديني حاجه بايظه؟ رغم ان هو قال لي في الاول خلصان، وانا ماشيه بقى قال لي استني استني يا ابله، لقيت فيه حمص. طب انت ليه بتديني حاجه بايظه؟ يعني لازم نراعي ربنا كده. الفلوس دي مش بتيجي بالساهل، تعب وشقى الناس، انت تستحله. انت عندك الحاجة بايظة بتديني ليه حاجة بايظة؟ فزعلت جدا والله العظيم، يعني ما رميتهوش، انا ما رميتهوش، انا فضلت اغسل فيه لحد لما نضف، ورحت سلقته نص سلقة كده وشلته في التلاجة. يعني اصلا انا عرفت ان انا استخدمه، بس هرميه يعني؟ وهرجع له المشوار ده، انا بيتي بعيد جدا عن مكان السوق، فهرجع له كل المشوار ده؟ المهم يعني اتغدينا والحمد لله شطبت المطبخ ونضفته. طبعا شفت شكل السمك كان عسل ازاي، وكنت عامله رز طبعا جنبه وكده. بس طبعا ساعه الغدا بقى مش هقول لكم بقى، لان انا بعمل لابني، بنستر له هو الاول وانضف له السمك واحطه له في طبقه، مش الموضوع سلس يعني. نضفت بقى المطبخ وعطرته كده وبخرته عشان السمك، واخدت النسكافيه ده بتاعي البخور ده حطاه برضو على السلم كده. وكان عندي غسيل فوق السطح وغسيل في المنشر هنا، المنشر هنا لسه منشفش طبعا بيجيب شوية، ودي كوتشيات كنت غسلها بتاعت ابني. طلعت بقى لميت اللي على السطح دول بس اللي كانوا نشفوا، ملاية كده، ملاية طقم السرير يعني. وجيت ابص ما لقيتش في حاجة على المنشر نشفت لسه، اخدت دول. طبعا يا جماعة الدولاب بتاعي مرتباه، مستنيه ان احنا نشيل الصيفي بقى، يعني انا مستنيه رغم ان الدولاب بيتزحم، الصيفي اخف من الشتوي. شوفوا البوكسات دي، انتوا تحسوا انها مش مرتبه، لكن والله يا بنات مرتبه لي الدولاب. يعني عامله بوكس للفوط، بوكس للملايات، بوكس لاكياس المخده، بوكس كده لغيارات الركنه، فرش الركنه، بوكس للهدوم الداخليه. بجد بجد البتاع ده بيرتب جدا الى حد ما، مخليلي الدولاب مريح. طبعا ده الزي الرسمي بتاعي على السطح، روب وطرحه او اسدال او اي حاجه. وطبعا انا يوم السمك ده مهما اغسل المواعين ايديا بحس ان ريحتها سمك، فلو اني رايحه جايه ارش برفان على ايديا. اللهم لك الحمد، خلصت شغلي بدري. وطبعا بقفل اوضتي، لان بصوا الباب بتاع الاوضه في باب الحمام في المطبخ، فلازم اقفل باب اوضتي. طبعا هنا الست عفاف مفرهده، ورحت بقى اقرا الجزء من الورد بتاعي، ان انا بقسمه كده على اليوم، لو انا مشغوله تلاقوني اقسمه على اليوم، كل شويه اقرا صفحتين صفحه على قد ما اقدر يعني. طلعت بقى خلاص، شلت بقى الغسيل وخلاص كده خلصت يعني جزء من اليوم بتاعي. مكاني ما عنديش مكان متنفس غير حته السلم دي، والله العظيم عندي البلكونه معرفش اقعد فيها، معرفش ابدا. هبقى اوريها لكم، البيوت لازقه في بعض خالص. قرأت كده وبعد كده دخلت البيت بقى، كنا خلاص بقى على المغرب. طلعت المكنة دي، انا لسه كنت جايباها من فترة يعني من زمان، بس لسه يعني اول مرة احاول استخدمها، واحاول اخترع كده يا جماعة. كنت جايبة حتة قماش صغيرة كده من ابو 5 عشان احاول اعمل لي فستان، ويا ريتني ما حاولت، يا ريتني ما حاولت. ماما ضحكت عليا ضحك على طريقة قصي للفستان، يعني ماما اصلا بتفصل، ماما خياطة اصلا. وانا كنت في مدرسة صنايع قبل ما ادخل الكلية،
يعني كنت شاطره قوي ما يغركوش، ودارسه باترون وكل حاجه، بس نسيت كل ده، نسيت. وحاولت اعمل فستان كده، وماما قالت لي يا ريتك ما حاولتي، يا ريتك ما فننتي. انا اصلا جايبه البتاع دي عشان كيس المخدات، بحب اعمل كوشنز، بحب اعمل ستاير كده للمطبخ، حته قماشه كده. المهم هببت الدنيا ونيلت الدنيا، انا وعفاف كده كنا قاعدين نخترع، ومعرفش هي بتتلضم ازاي اصلا لسه لحد دلوقتي المكنه دي. يعني انا عملت بلضمتها اللي جايه بيها من الشركه. حلوه قوي بصراحه وكيوته كده وصغنونه. بس اوعدكم ما عدتش احاول ان انا اتفنن ولا افرض فني على العالم. خليني في اللي هو سيرين من هنا ده على رأي الناس، سيرين من هنا وسيرين من هنا وبس. بس بجد يا جماعة المكنة دي حلوة ومبسوطة بيها. كنت طالباها من جوزي وجابها لي الحمد لله بعد فترة يعني، لان هو مش مقتنع برضك بمواهبي الفنية. وهو طلع معاه حق للأسف. هنا بقول لكم انا مش فاهمة هي بتشتغل ازاي ولا بتتركب ازاي، بس الى حد ما ممكن بعدين تبقى تعلمني ازاي الضمها يعني. خيطها لسه ما خلصش الحمد لله. دخلت بقى عملت لنا كده كام بيضه كده ناكلهم، وبس كده اليوم بتاعنا خلص. واحنا بنحب البيض يا جماعه كتل كده، احنا بنحب كتل كده وماسك نفسه يعني. بس وجبت العيش بتاع التموين ده، ماما بتجيب لي منه يعني، انا ما عنديش تموين، ماما اللي بتجيب لي. ربنا يديها الصحه يا رب. سخنته كده على عين البوتاجاز وكان ريحته تجنن. وبس وعملنا سندوتشات كده، وده كان اليوم بتاعنا. يا رب يكون عجبكم. متنسوش بقى لايك حلو كده وكومنت جميل وصلوا على النبي، واشوفكم على خير ومع الف سلامه.